تفضل شوف، هيدا يلي بينقال عنه ماضي وسخ. تجارة أسلحة، تبييض أموال، شركات وهمية، وبعد في كتير. شو؟ برافو برافو. السياسة علمتك مع الوقت تعرفي تفاوضي وتكسبي. okay دكتورة بيان، حتاخدي اللي بدك اياه.